زي ما في رجالة بيطلعوا كل شوية يقولوا إحنا رسل ومهديين منتظرين، والوحي بينزل علينا وإحنا في البانيو. الستات برضو ما سكتوش. في الفيديو ده يا صديقي الكاريزما هنسيب شوية السياسة والمؤامرات ونلبس العباية ونروح للمطبخ، بس مش عشان نعمل محشي، لأ، ده عشان نخرج منه 4 ستات من دول مختلفة. ستات ادعوا إن ربنا بيكلمهم وإن ليهم رسالة للبشرية، بس الرسالة دي كانت طالعة من البارانويا مش من السماء. فتعالى نحكي ونضحك ونحلل ونشوف الدنيا لما بتتلخبط في دماغ بعض الناس بتوصلهم لفين. ازيك يا صديقي؟ عمرك سألت نفسك هو الجنون ليه ساعات بيجي للناس بعينهم؟ يعني ازاي في ستات قامت من النوم وقالت أنا نبي، ولا التانية قالت أنا متصلة بالعالم السفلي، ولا التالتة لبست مريلة المطبخ وقالت الوحي بينزل عليا، وفي واحدة مصرية قالت لا من عند الله؟ ده مش فيلم رعب ولا حلقة من الدحيح، دي حكايات حقيقية لستات حقيقيين، أو بمعنى أدق ستات طاروا فوق السقف وقالوا للعقل مع السلامة يا صاحبي. هيلينا بلافاتسكي ست روسية كانت جميل بس دماغها تقيلة ومليانة كتب وسحر وجن. قالت لك أنا مش بس فاهمة في الطاقة الكونية، لأ ده أنا قابلت كائنات من عالم تاني علموني أسرار ما يعرفهاش بشر. راحت الهند، رجعت بأديان مجمعة زي شنطة سفر، أسست الجمعية الثيوسوفية وقالت إن في أسياد خفيين بيحكموا العالم. هيلينا كانت نموذج باين جدا لناس عندهم حاجة اسمها جنون العظمة الروحانية، يعني الشخص يحس إنه المختار وإن ربنا بعت له رسالة محدش في الكوكب يفهمها غيره. ديانا فون فورسنبرغ، الست دي مش مشهورة إنها مجنونة رسمي، بس اسمها دخل ملفات تقيلة مرتبطة بالماسونية العالمية خاصة في أوروبا. كانت على صلة بدوائر غريبة وساهمت في تمويل مشاريع بتدعي إنها تفتح البصيرة ووصلك للبعد الرابع. وحتى لو ما كانتش نبية لكن تصرفاتها كانت غريبة وتدل على اضطراب اسمه اضطراب الهوية، يعني الشخص يخلق لنفسه دور خرافي وسط مجتمع غامض عشان يحس إنه مهم حتى لو ده كله وهم. ماري آن كولينز بدأت حياتها راهبة ملتزمة، لكن حصل لها فجأة كده انقلاب في الإيمان. سابت الدير وقالت إن الكنيسة فيها سحر أسود وإن في طقوس سرية بتحصل جوه مش هتعرفها غير لو كنت عضو في الصفوف العليا. كتبت كتب واتهمت الكنيسة الكاثوليكية إنها بتخدع الناس. وده يا عزيزي مش بس ثورة دينية، ده اضطراب نفسي اسمه البارانويا الدينية. يعني الشخص يبدأ يشوف إن كل الناس متآمرة وإن هو الوحيد اللي فاهم الحقيقة، والحقيقة دي دايما بيكون فيها نور ومؤامرة وقوة غامضة. أم سعد اكتشفت إنها بقت مختارة وهي بتعمل طبق المحشي في المطبخ. وسط كل ده عندنا النسخة المصرية الأيقونية أم سعد. في يوم من الأيام قررت تعلن أنا مختارة من عند الله، وقالت إن ربنا بعت لها الوحي وهي بتنشر الغسيل في البلكونة، وإن عندها أوامر تنقذ البشرية من العذاب. طبعا تم القبض عليها وتحولت لمستشفى الأمراض النفسية، والأطباء قالوا فصام وهلاوس سمعية وبصرية، بس الست كانت مصممة. قولوا للمهدي المنتظر يستناني. وهنا يا حبيبي بنتكلم عن حاجة اسمها الشيزوفرينيا الدينية، يعني الشخص بيتهيأ له إنه بيتواصل مع وبيبدأ يفصل من الواقع تماماً. تحليل النفسي بناء على إنه ده تخصصي يا صديق الكاريزما برضو. ليه الناس دي بتفصل عن الواقع؟ كتير من الناس دي بيكون عندهم هوس العظمة، وده بيظهر نتيجة ضغوط نفسية أو رغبة في الهروب من الواقع. في منهم بيكونوا تعرضوا لعزلة طويلة أو عندهم اضطراب في الهوية، فبيخلقوا لنفسهم رسالة يعيشوا بيها. وفي حالات بتوصل للفصام الديني، الشخص فعلا بيسمع أصوات وبيبقى مصدق إنه رسول. في النهاية يا صديق الكاريزما، الناس دول مش مجرد مجانين، لأ، دي حكايات فيها خيوط من الألم والطموح والسعي للخلود. بس الفرق إنهم فقدوا البوصلة وفكروا إنهم فوق البشر. وإنت لو حسيت في يوم إنك المختار،
فكر مرتين، يمكن محتاج تكلم دكتور مش تفتح قناة على يوتيوب. ما تنساش بقى يا نجم النجوم تعمل السبسكرايب وتعمل التعليق وتعمل اللايك الجميل. وانت يا نجمة نجوم الكوكب ما تنسانيش برضو عشان الحلقة الجاية ان شاء الله توصلكم بسرعة وهتبقى ضرب نار ان شاء الله. انتظرونا في الحلقات القادمة. سلام.